6 شهور ما فماش ريحته. اليوم باش نلوجوا على ال plaque. لقيتو وين يسكن؟ هاي طريق قابس، حي الموت. باهي، يرحم بوك. عزيز، بالله باش نسألك، تعرف شي واحد اسمه البلاك هون؟ بلاك اللي كان يكور هكا، والله عنده مدة ما ظهرش. تعرفش البلاك؟ البلاك اللي كان يكور هذا؟ لا، مش بلاك كوارجي يكور. لا، مش هو. البلاك الحمراء، ما تعرفوش؟ قالنا هوني في الحوم. إيه، عندنا البلاك يكور كوارجي. لا، مش هو، صح مريق اللي يرحم بوك. هو عنده déjà période كبيرة ما بانش، ما عنده presque 6 شهور حاجة هكا، ما فماش ريحته. نحكي على الكوارجي. هذا البلاك اللي نعرفه انا. باهي، عايش عزيز، بارك لك، يرحم بوك. السلام عليكم. السلام. لاباس صاحبي؟ شحالك؟ الحمد لله. بالله باش نسألك، عندك شي فكرة وين نجمو نلقاو البلاك؟ لا، البلاك طايح. بالله؟ وربطيته رزينة شوية. والله حوال. باهي، يرحم بوك صاحبي، ربي يخلص معك. وهي ما تمشي خسارة دي، مش مشكل عدي، ما تحسرنا عاللي صار. عام واش معدي تفرج وربي ستار، ومحويرة قعدوا بجنبي 10 من اللي كنا صغار، يعني صاحبي خويا وسندي. شيخ على بلاصتك تبات ساتي ريق ومبروح، لا بيناتنا حسابات تدخل بيناتنا مخك يضبع. باش نحتلوا الميدان ترقي بصحي معز المنبع، وتحية كل انسان تب مخه قاعد يبدع. غم وذقنا مرار توالت بينا المدة، قلوب كحلة وضحكة مصفار، قالوا فينا العيبة والرجلة اللي يعرف كار. مش بفلوس تشريها، بالفعل تكسبها، بالكلمة اللي تعطيها. انت مخك واقف دور في نفس البلايص، عايش في الحاضر ما تعرف شي البلاك وين؟ بلاك normalement يخدم في الدار هذه normalement. هذا ايه مريك، يرحم بوك. الحمد لله لقيناه يا صاحبي. السلام عليكم، شنو احوالك؟ الله المستعان، بس عليك عزيز. بالله باش نسألك، البلاك هوني؟ البلاك يا حسرة، البلاك شكون قال لك البلاك هنا؟ كان دهين يا حسرة. ما عادش تو. هاك شوف امير، هذه امير رجع يكور صاحبي البلاك. تاع كورة؟ رجع كورة. وين نلقاه؟ عندك شي فكرة؟ والله normalement باش تلقاه يكور. والله وين 6 شهور، العباد راهي ديما عرفت تقول لك وقتاش الجديد، وقتاش باش تهبط، وقتاش كل شيء، لكن ما يعرفوش الضغط والحياة اللي يعيش فيها الانسان. راهو فما برشا حاجات قاعدة تعيش فيها ما نجمش حتى حد كما نقولوا يتدخل لك فيها وانت عايش في فقر ولا عايش ما فماش فلوس. ولا مثلا انسان عنده تو عام ونص مشرش على قضية قديمة عديت فيها انا عام و6 شهور، وبعد نلقى روحي توا بعد 5 سنين من اللي روحت محكوم فيها ب6 سنين ومأيد عندي عامين توا بالليل، ويقعد منين باش ي inspirer في الحكاية كيما هكا؟ منين باش يجي اصلا روح نتاع انه يمشي يغني ولا انه يمشي يكتب كتابة؟ هو يعلم بها ربي. تو يخمم في 6 سنين كيفاش ترجع عادي. فاهم شنو نقصد لك؟ معناها راهو 6 شهور كي غبت فيهم عادي كنت نجم نغيب 6 سنين انا، فاهم؟ معناها مش كنتش غيب 6 شهور، كنتش غيب 6 سنين. علاش؟ خاطر ترجعوا لي في الحكم القديم، حكموني فيها ب6 سنين، واني قاعد انا نعدي تو عام ونص recherché، نتحرك بالسيف، نحيت روحي الايامات هذيا. ما عنديش 4 ايام. بطاقة التعريف كيف كيف، ما عنديش 4 ايام ملي مشيت عملتها، نستنى في التوصيل باش يجي. معناتها الواحد راه يعيش في ضغط خايب. معناها 6 شهور تقول لي وينك 6 شهور، اسال عليا ايش قاعد نعمل، مش 6 شهور غايب راني ما عنديش موزيكا ولا ضعيف ولا مبادي جديد. انا راني قديم من قبل راه. حتى العباد تعرف في صفاقس، ولاد حومتي والناس الكل تعرف لي انا قديم وعندي ونجم نعمل، فاهم شو نقصد لك؟ اما الله غالب، الواحد يمر بحياته، يمر بظروف ساعات خليك ما تنجم تعمل شيء، مكبل، فاهم؟ هذيك هي يعني الدنيا مراحل، فاهم؟ فهمت؟ قاعد نحاول هني نخرج من الضغط هذاك باني نمشي نتحرك في الايامات مازال. ما تعرفش عليه، خاطر في اي لحظة الناس راهو يجي يقول لك قيدت فيهم بالنفاذ العاجل مش عاد 6 سنين، فيهم. بلاك محبوب في الحومه الكل، العباد الكل معناها وين تمشي تسمع اسمه بلاك، العباد الكل تعرفه، خلي سيرة باهية هو في الحومة. في الفن، صوته يحكي عليه، مخه يحكي عليه، كيفه تحكي عليه. معناها هاك تشوف في ال vues اللي عام، الحمد لله يا رب، ان شاء الله من حسن لاحسن. وانا معناها ديما نقول رانا في صفاقس عندنا عباد تخدم وتحرك صحيح، لكن راهي ناقصه ال mouvement من قبل من اللي كانوا الاولاد وسانشيرو والجماعه، رانا ناقصين اللحمه، فاهم؟ معناتها ريت ال beatmaker وال rappeur ما هماش يعني team، فاهم؟ يتخادموا نتاع يجي يسجل، يعطي فلوس، يمشي يروح على روحه، musique تطلع خايبة باهيه مش مشكله، فاهم؟ لكن ال team انه يتعامل مع انسان ويكبش فيه ويحاول يخدم له ويخدم له بزايد تتروات ويطلع هو وياه، هو يعمل اسم والاخر يعمل اسم، هذه اللي ما فماش في صفاقس. يطلع واحد تك تقعد وحده، يولي يعيش وحده، ما عادش فما، تولي كلاتات، الاخر يولي كالتي فيه من غاديك، الاخر يولي يقول هذا ايش بيعمل لك لغة مانيش عارف بسس له، فاهم شنو نقصد لك؟ هذا اللي ناقص. ثم برشا عباد تربي في صفاقس وماهيش باينة لتو، ماهيش قاعدة تعمل في حركه، قاعدين نحكيو برا، الفعل ما فماش، فاهم؟ راهو ثم عباد كثير في صفاقس، اما الفعل ما فماش، باركين الكل. حتى انا قاعد نخدم وبارك، فما برشا عباد قاعدة تخدم ومازالت بارك تو ما قادش روحها، خاطر الناس الكل قاعدة تخرج في سوسه، تمشي لتونس، تمشي لبنزرت. في صفاقس ثم beatmaker وات، لكن ما يتعاملش معك كانت team، موهبة حاب يطلعك، تعمل معك فلوس بكا. هو هذه اللي ناقصه راهو في صفاقس. واحنا حتى في صفاقس نبغضوا في بعضنا وفي وجوهنا فرحانين وما شاء الله محليك وما بالك، اما راهو في ظهورنا كلات، العباد الكل قاعدة تكلتي، فاهم شنو نقصد لك؟ جي تنجم يقول لك راني غني في الراي انا ولا غني في المسجد، يعني غني كما نحب نغني يعني، فاهم؟ ما تحكمش علي يعني نغني في style ولا غني في حاجه. تحب l'old school غني old school، شمني فيك يا صاحبي؟ ثم 27 نوع نتاع موزيك، اختار اللي تحب وامشي على روحك، ما مش مشكلتي انا هي، فاهم؟ ما عنديش قلق مع حتى انسان، كما كان يغني يغني كما يحب، autotune full auto-tune اللي يحب، فاهم؟ ما قلقني، خاطر انا نعرف موزيك، عطا موزيكا بنينه نسمعها، ما نحبش تقييمها راب مش راب. ما تعطينيش تقييم، اعطيني حاجة مزيانه تخرج للعباد. عندنا برشا حاجات مزيانين في صفاقس ماهيش قاعدة تهبط العباد، مش قاعدة تحرك. كليبات خايبه، كنا نعمل في كليبات خايبه، جي صور واني صور وامشي روح حط اغنية في اليوتيوب وبر. جي هبط لك مثلا هو زاد تسع اغنيات، بعد يلقى روحه الاغنية عامله 600 2000، راهو يقلق راهو، فاهم؟ automatiquement يولي ما عادش يحب. مش كيما دخلت انا مثلا طول 70000 80000 100000 200000 2 ملايين، ديما ثم énergie تعطيك باش انت تمشي، فاهم؟ باش انت تقدم. ثم الدزه تحس اللي ثم بالرسمي حاجة كانت تكمل تستثمر فيها تو تخرج، فاهم؟ وانا قاعد نعمل في الحكاية هذيك والحمد لله اني ما قصيتش، فهمت؟ ومانيش باش نقص. جاتني الفترة هذه نتاع انسان يعني محصور في ما بين انه يعيش في العباد recherché لين يشد الحاكم يتيح، والا انه يقعد معناتها متخفي ما يظهرش خير. تختار انك متخفي ما تظهرش خير، فاهم؟ لان انا ركحت اموري شويه، ما زالت قضية هي تمشي اما لاباس. وصفاقس كما قلت لك راهو عندنا، اما ما عندناش لحمه صاحبي، نقصتنا اللحمه. كان نعملوا اللحمة مع بعضنا، كل انسان هذا نشدو نطلعوه، فلان نشدو نطلعوه featuring ات مع بعضنا، تخدم خدمة باهيه. اما ذي ما ثماش، راهي ماهيش باش تقوم لها قايمة صفاقس. باش يطلعوا ثلاثة من الناس وراهم باش يخرجوا، حتى انا مش نخرج وكلهم باش يخرجوا، ما همش قاعدين راهو لا، خاطر هذه بلاد تحتيم صفاقس، بلاد تحتيم، يعطيو البراني واحنا ما نعطيوش بعضنا، فاهم شو نقصد لك؟ هذه حاجة خايبه، ان شاء الله تتصلح. وراهو قلوبهم باهيه العباد، وراهي تحب تخدم والكل تحب تعمل team، اما ما لقاتش الفرصة كيفاش. حتى كي باش تجي مع ال beatmaker نهار نهارين يقلق منك يا صاحبي، بعد يولي ما عادش يهز التليفون، بعد يولي عندي ما نعمل، عندي درا شنو، بعد يولي يحب فلوس. سايبونا صاحبي خلينا نخدموا من الاخر، تحبوا تقيم لها قائمة ثقة سايبونا نخدموا صاحبي، تو تقوم قائمه، تو كل شيء يتحسن. اذا كان باش نقعدوا كل واحد جابد روحه في تركينه يضرب على صلاح بلاده، راهو ماش باش تقيم لنا قائمه. واللي يطلع اخويا من غير ما تبغضوه، اخدم على روحك تو تجي صاحبي. فخر حي معز ولا فخر طريق قابس كامله، نقولها ونعتز به الموضوع هذا. باهي ولا هذا البلاك نتذكره ملي انا صغير، يجي لدارنا يركش بحذا الاولاد، فهمتني ولا؟ يقعدوا قاعدين يبداو يمسكوا، يبداو عاملين جو، يدي بيت يدخلوها بعض البيت، بيت تفور تولي العباد، فهمتني الفازة؟ هيك يبداو يمسكوا، يبداو انت يدخلوها في حيط، فهمت؟ ما شاء الله عليه برشولية، انسان كي يطير طيران، حتى كانسان في شخصيته زاد انسان يطير طيران على الاخر، متهذب متخلق، ما نسمعش منه كلمة العيب، راه فاهم؟ انسان محلاه على الاخر وراجل رجال، خويا الكبير هذاك، فهمت؟ من انا صغير نعرفه، فهمت؟ لا اغنية ايامات déjà فما شطر التيلاني فيها مكتوب من 2012 فاهم، اما ما تغناش، فهمت؟ خاطر قبل كانت freestyle وواعد في ال old school كنت ديما غني فيها، فاهم؟ وال partie الاولانية تكتب منها شوية في الحبس، شوية كي خرجت لبرا. ريت الاغنية من اللي تكتبت هي déjà نحن في الحومه غنيو فيها وحاطين الناس الكل، فاهم؟ قبل ما تخرج، قبل ما تتسب اصلا، معناها نغنيو فيها live، فهمت؟ في ال live في قعدات كما نقولوا نغنيو فيها، ربي يغفر ويسامح وكاو يعني. من بعد ركبت في بعضها مع سكيلز، جات خدمة باهيه وهبطناها. انا من اللي هبطناها رانا عارفينها مش تضرب الاغنيه، فاهم؟ خاطر من اول هبطنا شوية منها live على التيك توك، على الانستغرام، بوف 200,000 300,000، فاهم؟ بعد هبطنا الاغنية طول ضربت، طول مشيت من النهار الاول. بعد كمل بوسعادة زاد عملنا لها react، اما الناس اخرى عملت عليها react زاد خلوها يعني باش تضرب. وهذيك هي هاكا 2 ملايين تو ستر ربي، وان شاء الله مازال 2 ملايين اخرين، برشا تصاور اخرين، برشا فيديوهات اخرين، برشا حاجات اخرين. وهي ما تسمى قلبها اللي هي خلتني وعرفتني للعباد باش نعمل انا، يعني العباد عرفت اللي ذاك اسمه بلاد، عرفت ثم واحد هكا كذا، فاهم شنو نقصد لك؟ حب تصلي وتسكر وتزطل في نفس الوقت، مخك المعفط كي كان يتصلح في الوقت، باش في حلمك ولا فقط متلذذ وخابط، تتبذل في البذل والخبز عليها مش خالط، طموحك تعبي كوارد سوارك من الحيط، سيارة ودر فيها ملاعب عينه في ستريك، سارية في كل ليلة تعيد في نفس الموضوع، تخرب دولة مش راضية بالشعب، الشعب مش راضي. والله اللي تبدل بعدها ايش نقول لك، تبدلت برشا حاجات، جات برشا فرص، جات برشا يعني productionات حبوا صح وما صح، وتعطلت كما قلت لك يعني، ولا المشكلة دي عطلتني في برشا حاجات، كنت نجم نعمل برشا حاجات منها مخي مانيش هيك، فاهم؟ خاطر موسوس من اني نجم نتعدى 6 سنين كما اني قاعد نعيش فيها تو، باش نعمل، فاهم؟ تقعد ديما بين البينين مش فاهم روحك. هذاك علاش قدرة ربي ان شاء الله تو يتحل كل شيء، جاونا باهي. اليوم لوجنا على البلاك ولقيناه. على شكون تحبوا نلوجوا الحلقة الجاية؟ خليوا لنا commentaire، ما تنساش تعمل abonner و j'aime. Tchuss.